كل الدكاترة قالوا خير، ما عندهاش ولا أي حاجة ولا حتى محتاجة لدواء. ما احنا عارفين شهر مارس والهواء، شوية برد ما يستهلوش، والسن برضو ما تنساش. أول مرة أشوف حبيبتي بتتوجع وبتتلوي، وأنا عارف أمي ما تشتكيش غير من الجو. عجزت يا أمّا، عجزت يا أمّا وشاخ جريدك، ده انت لسه ماسحة الشقة بيدك. عجزتي فجأة، ده احنا كل جمعة نبوس ايديكي عشان نوضب شقتك وتقولي لا. عجزتي فجأة ومالك بيضيتي ليه؟ لك حتى بودرة، مش كنت زي يما صملة؟ الدكاترة مش بيقولوا حاجة بينا، وأنا قلبي متوغوش وحاسس إن أمي فيها إنا. ما لو ما فيهاش شيء نقلق عليه، حجزوها ليه؟ رسمت الضحكة بزيادة، رسمت الضحكة على وشي وبزيادة، دخلت عليها عرفاني أنا الكذاب كالعادة. مين يكفشني غير أمي؟ مين يكفشني غير أمي اللي خبزاني وعجناني وخلع بيدها أسناني، فعرفت بس من صوتي إنها شهادة وشهدت يجي ميت مرة. ساعتها كل إحساس اللي كان مكبوت طلع بره، وهاجت ذكريات عبت عيني دموع، وإحساس الطريق اللي ملهش رجوع حاولت أخدعها واستهبل. بقالك عمري بتمثل وهي معيشاك في الدور، وصدقت إنها بتتخم. يا راجل خلي عندك دم، دي حافظة عينيك وتقطيعك وتهتهتك وألاعيبك، مش هاين عليك الويل، عايزها منين تجيب لك حيل عشان ما يبنش في عينيها العذاب والهم. يا راجل خلي عندك دم، كانت بصالي في عينيها السنين بتفوت، وجوايا الكلام من كتره عدى سكوت. كان نفسي أقول ندمان، أقول خجلان، أقول لك إني يا مايا بحبك حب مش معقول. ما عرفتش ساعتها، الحلق كان مكفول، لكن القلب كان بي، لكن القلب كان مفروض على قلبك وكان بيقول بحق حروف آيات الله اللي حافظها على يدك. ومن أيام ما كنت بعد على يدك وعلى عدك، وفرحة خدي يمايا وهو نايم على خدك، وقسما باللي قام حدي وقام حدك ما حبيت في الوجود قدك. جاي دلوقتي تتلغوج، جاي دلوقتي تتلغوج، بتستعجل في ساعة الموت وتتلهوج. ما بنحسش بقيمة الثانية، ما بنحسش بقيمة الثانية غير بعدين، وتسرقنا الحياة ما نفكش غير والموت مبكي العين. يا شاق القلب ومسافرة، يا شاق القلب ومسافرة، خدتني الغربة من حضنك سنين كافرة. نسيت نفسي أنا آسف، قالولي الغربة بتعلم دروس وحياة، وإن الغربة يمايا دي طوق ونجاح أتاريها حزام ناسف. أنا آسف، معادنا يما في الآخر، هي الدنيا إيه يما؟ حقا منهتة ومعافلة؟ خلاص خلينا للآخر، حتى تكوني محلوة وعليك العين، ووريك العيال يما بقوم بالتين. وجبت الواد يا ستي عشان ما تتضايقيش، حوصيهم حوصيهم خلاص يما ما تخلينيش. أفراد عيلة هشام المدهشة، دي تعليمات جدتكم المفتشة، ممنوع تناموا في أي يوم، أي يوم قبل ما تصلي.